السلام عليكم، تحية نضالية لجميع الأحرار. أزول خوتي الأمازيغ. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع خطير لأن كيهم بالصحة ديال الإنسان. قبل ما نبدا بغيت نقول لشي وحدين كيبقاو يقولوا لي دائما علاش تشفين ما كديرش لنا فيديوهات اللي زعما تهضر فيهم على شي حاجه مزيانه في المغرب. انا في الحقيقه راه ما بانت لي حتى شي حاجه مزيانه. الا عندكم نتوما شي حاجه مزيانه ولا عندكم شي انجازات ديال محمد السادس، ايوا خليهم لي في لي كومونتير ولا كتبوهم ليا، وانا غنحاول ندير فيديو حتى على الحوايج اللي هما مزيانين في المغرب. ولكن انا شخصيا فاش كنجي نشوف راه ما كنلقى والو. شنو غتقول لي؟ تقول لي الطي جي في، تقول لي الطي جي في والنص ديال الشعب كيعيش باناره. ما عندك انت حتى فلوس الطي جي في باش تركب في الطي جي في. اش غتقول لي الترام؟ واش الترام هو الحضاره؟ هو يعني مؤشر التنميه البشريه اللي غيقول لنا بان واش الناس مزيانين في الصحه ديالهم وفي التعليم ديالهم وفي يعني في الدخل ديالهم وداك الشيء. المهم الا عندكم شي حاجه، انا كنقول لجميع العياشه اللي كيبقى فيهم الحال، ارانا خا الانجازات ديال محمد السادس كتبهم ليا، وديك الساعه غنلعب عليك الا ما درتش انا شي فيديو. المهم هذا الموضوع راه مهم بزاف الخوت، لانه كيهضر على واحد الدواء سميتو بيدوفيكس. هذا الدواء راه كيستعملوه هما ديال القلب اللي عندهم مشكل ديال القلب ولا فتحوا على القلب كيتعطى هما ديال القلب وداك الشيء، ولا اللي عنده العروق جو بونس بوشين حتى هما. كتصنعوا زينيت فارما سو لا ليسونس دو طابوك السعوديه، لان طابوك السعوديه هو يعني لو جينيريكور يعني ديال هذا الدواء. بينما هذا الدواء راه تمنع في السعوديه اللي هي دولته، وتمنع في واحد العدد من الدول لان لقاوه مضر اكثر من هو دواء. وانا غادي نوريكم بالحجج والادله يعني. وهنا كنشكروا لو ديسك في الحقيقه، لو ديسك اللي سي ان تري بون جورنال كيجيب مواضيع مهمه، وكنقول للناس اللي مره يدخلوا يشوفوا حتى هو. وكنشكر بالمناسبه الصحفي اللي هضر على علي عمار اللي هضر على هذا الموضوع هذا، لان سي تري انتيريسون. مساله ديال كيف قلنا السعوديه، ها هي السعوديه براسها خارجه يعني مديرة التسجيل بشركة تبوك للصناعة الدولية المحترم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بناء عن التقرير الوارد من الإدارة التنفيذية لتقديم المنتجات ووضع المعايير بخصوص عدم تكافؤ المستحضر التالي حيويا اللي هو بيدوفيكس 75 ملغ، بناء على قرار لجنة تسجيل شركة ومصانع الادويه ومنتجاتها رقم بلا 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 بلا. انا نخلي لكم هذا الشيء كامل بيان سور تدخلوا تشوفوه. عليه تنفيذكم بما يلي: تعليق تسجيل المستحضر عليه، وذلك لعدم تكافؤه حيويا مع المستحضر المرجعي. هو اصلا هذا الجينيريك ماشي حتى الدواء الاوريجينال ياك، ولقاوه مضر. دونك اشنو سحب؟ ثانيا سحب جميع كميه المستحضر عليه من القطاعين الصحي والعام والخاص، يعني بجوج ما يبقاش كيدور ذاك الدواء. لذا نامل الاطلاع واكمال اللازم على ان تقوم الشركه بتزويد الهيئه بالاجراءات المتخذه، سحب والافاده بتفاصيل الكميات المسحوبه وإتسيتيرا. دونك هذه السعوديه اللي هي مولاته حيداتهم لو مارشي يعني ديالها. تونس كذلك، ها تونس يعني منشور رسمي يعني راه هو الاسم ديال الدواء بيدوفيكس، قرار السحب من الاسواق يعني ما بقاش سميتو. بينما فاش كتجي المغرب كتلقاه الا مثلا دخلتي للميديكامون بوان اما راه هو كيتباع سو فورم دو كومبريمي، بواط ديال 10 وبواط ديال 30. البواط ديال 10 كدير 97 درهم و10، والبواط ديال 30 كدير 255 درهم و80 فرانك 80 سنتيم. ها الفاكتوره يعني باش مشري حتى لهنا لهنا باش ما يقولش لينا شي واحد هذا الشيء راه قديم ما بقاش ديك الهضره ديال سميتو. ها الفاكتوره فيها 29/3/2018 يعني هذا البارح شراوه اليوم 30 البارح 29 يعني ها هو مازال كيتباع في المغرب. ومنين ناضوا هاد مالين لو ديسك كيتصلوا بوزير الصحه
وحتى يعني ملي مشيت انا كنبحث على شكون هو دمون هاد زينيت فارما، لقيته هو حميد وهبي. وحميد وهبي اللي هو عضو ديال البام وكيدير 700 خدمه حتى هو، هذا راه عنده شي 7 ولا 8 ديال الخدامي. هو يعني مرشح راسو حتى الانتخابات ما فهمتش انايا. هو ستان دكتور فارماسيوتيك وفي نفس الوقت في البام وفي نفس الوقت في السياسه وفي نفس الوقت في كل من هي حاجه. وزير الصحه ولا هذا المدير اللي كيصنع هذا الدواء وكيبيعوا في المغرب ما باغينش يجاوبوا. علاش ما باغينش يجاوبوا؟ لانهم هما عارفين اللي كاين بيان سور، ولكن هما باغيين يستافدوا، هما جالسين كيبيعوا للمغاربه. شوف اسم محمد، هذه راه هنا كنهضروا على الصحه ديال الانسان، راه ماشي مساله ديال الفلوس. مشات ديك اللعبه غتقول لي الا مشات يخلفها الله وداك الشيء، راه الصحه ديال الانسان اصاحبي. باش يجلسوا يبيعوا للبنادم دواء اللي هو كيضر، فهمتيني؟ وانت شوف دابا العقليه كيفاش دايره. علاش غادي جايب ان جينيريك منين؟ من السعوديه. قولوا باش تمشيو تجيبوا الدويات ديال الامريكان ولا الدويات ديال المانيا ولا الدويات ديال الطاليان ولا الدويات ديال فرنسا ولا الدويات اللي هما ولا حتى ديال اسرائيل، لان شتي اسرائيل وراه كتصنع الدويات المخيرين. انا الطاليانيه هنا فارماسيان ديالنا اللي كنمشي نتقدم عندها معك انت. انا كان ديك اللعبه مقاطعه الدول ديال طيفه، يعني ادويه ديال اسرائيل وكاع لي برودوي ديال اسرائيل. واحد النهار تقول لي بيني وبينك راه شتي دواهم احسن من دوانا حنا ديال الطاليان، الدواء ديال اسرائيل. قلت لها هذا، قالت لي فيه لي دوز وفيه مصوب احسن والناس كيشكروه يعني، وماشي ومعترف بهذا الشيء. بمعنى زعما غادي يجيبوا الدوايات من عند السواعده جينيريك ماشي تا خو اوريجينال، ولكن هما ما عندهم غرض، كيعرفوا الفلوس وبيع، فهمتيني؟ والعياشه راه غادي يبقاو علينا بعاشا ما تعاشى. وهذه راه ماشي اول مره واول فضيحه، لان غير هنا هذا لو ديسك راه فيه تهضر على شي 8 ديال الفضيحات ديال كلها تتعلق بوزاره الصحه والصحه في المغرب. انا غادي نخليهم لكم. نتمنى انهم ولد اللاحه يكون عبره لبزاف ديال العياشه اللي حيت العياشه راك عارفه، العياشه يقول لي راه الثروات مشات في عاشا، يقول لي راه خواتاتنا السواعده، يقول لك عاشا وكعرف عاشا، يقول لي الدواء هو مسموم كيتباع كاين للبشر يعني، يقول لك عاشا وكعرف عاشا فهمتيني؟ اي بورطون كاينين دوايات اصاحبي هنايا مثلا في الطاليان ولا في واحد العدد كاين الكارديو اسبيرين رخاص، ماشي تبع الاثمنه اللي جالس كنشوف انايا هنايا. اصلا هاد الدوايات كلهم هنا في الطاليان ما كنخلصوهمش، لان الدوله هي اللي التطبيب والدواء على حساب الدوله، ما كتخلص فيهم حتى شي فرانك. احنا باقيين الناس مساكن ما عندهمش حتى باش يعني ما عندهمش حتى التغطيه الصحيه كيف الناس، وخاصهم يشريو الدواء ويديروا لي فيزيت و الى اخره. خوتي المغاربه اللي كيعرف شي واحد فيكم كي ياخذ هذا الدواء يوقفوا ليه. فهمت؟ المغرب راه ما عنده غرض، راه ما عنده فيكم غرض، الصحه موت ولا عيش ولا هذيك راه هو فينا، هو المسؤول الاول في الدوله، راه هو فينا، هو راه طلقاتو السلمى وراه مشى مع راجلو. راكم عارفين القضيه كيفاش. المهم تحياتي للاحرار والى الفيديو المقبل، شكرا.